السلام عليكم. كلنا تابعنا زيارة السيد الرئيس للكاتدرائية لتهنئة الإخوة الأقباط شركاء الوطن بعيد الميلاد المجيد. الحقيقة الرئيس ساعتها قال أنا متابع كل اللي بيحصل وعارف معاناة المصريين ومتابع كل حاجة. والحقيقة يا ريس هو حاجة من الاتنين، يا إما حضرتك متابع ومطنش، يا إما حضرتك متابع وما عندكش حلول. مفيش حلول. والحقيقة إحنا بقالنا 13 سنة بنسمع كلامه بس. كلام. مصر هتبقى قد الدنيا، حاضر. انتوا نور عينينا، حاضر. مصر هتبقى في حتة تانية، حاضر. حافظوا على مصر، حاضر. الأشرار مش عارف ايه الشر بيخرب مصر، حاضر. حاضر حاضر. احنا ما بنقولش غير حاضر، لأننا على قد ما احنا تعبانين عندنا أمل، عايشين على الأمل، مش عارفين نعمل ايه. ما قدامناش حل تاني غير كلام حضرتك. وبخرج علينا الإعلاميين يزيدوا من الاحتقان احتقان. أخ مصطفى بكري يقول لك المصري يموت عشان خاطر بلده، تمام. المصري يجوع عشان خاطر بلده. هو حضرتك مش مصري ولا ايه؟ حضرتك ولا هتموت ولا بتجوع، ولا هتموت ولا بتجوع عشان خاطر مصر. حضرتك بتاخد 1,000,000 جنيه في الشهر عشان تطلع 3 ساعات كل اسبوع تقول لنا الكلام ده. وعلى فكرة الكلام ده موجه للي زيي محدود الدخل. الكلام ده موجه ليا انا. ما هو انت ما بتكلمش الاغنياء ولا بيجوعوا ولا بيموتوا عشان خاطر الوطن. لما بتكلمني انا عايز بتطالبني ان انا اجوع وحضرتك غرقان في الكباب والكفته والجمبري. هو حضرتك جربت انك تنام انت وولادك يوم جعانين؟ احنا جربنا، وحياة ربنا جرب، والله ما كلام. زمان كان في مقولة لأجدادنا يقول لك ايه، ما حدش بينام من غير عشاء. اقسم بالله من غير غدا ومن غير عشاء. من غير غدا ومن غير عشاء. احنا دلوقتي بأقصى أمانينا ان احنا نعدي اليوم، بس نعدي يومنا عشان اليوم اللي بعده بيبقى أسوأ، ما بيبقاش أحسن. بس بقت أقصى أمانينا ان احنا نعدي اليوم. ما بقاش في طموحات، ما بقاش في أمنيات خالص. ما بقاش في امنيات، ما بقاش في امنيات لبكره، للولد اللي هنعمل له كذا والبنت اللي هنجيب لها ونجهزها ونجوزها. مفيش الكلام ده. احنا يا دوب بناكل، يا دوب بناكل وبس، وما بنسالش. واعتقد ان دي خطه وناجحه، ان انت تلهي اللي زيي في الاكل. ازاي يعرف يدبر الاكل لعياله عشان ما يناموش جعانين. حضرتك يا استاذ مصطفى جربت الكلام ده؟ هو انت بتكلم مين؟ تقول لي اصل اللي بيشتغل بره وبيكافح بيرجع مصر بسرعه. يرجع مصر ليه؟ يعمل ايه؟ طب انا عايز حد يجاوبني، وحياة ربنا انا ما بعارض ولا معارض ولا في احزاب سياسيه ولا ليا في السياسه خالص. انا عايز حد يجاوبني يقول لي هو احنا بقالنا 13 سنه اتقدمنا خطوه في ايه؟ يعني احنا بقينا متقدمين من 13 سنه في ايه؟ والله العظيم قولوا لي. وهو حد يطلع يقول لي كباري ومساكن شعبيه او مساكن اقتصاديه؟ لا لا لا، احنا كلنا عايشين في بيوت. احنا ما كناش عايشين في الشارع سيادتك يا باشا، احنا عايشين في بيوت. احنا عايشين في بيوت وكنا بنستحمل الزحمه وبنستحمل القرف عادي. بس كان في امل، كان في. طب اقول لسعادتك حاجه. رئيس الوزراء طالع بيقول ان في حزم قرارات اقتصاديه هتتعمل لتحسين عيشه الحاجات دي ما بتتنفذش يا باشا. الحاجات دي للبروباجندا بس يا باشا، ما بتتنفذش. لو حضرتك بقى متابع بجد زي ما سيادتك قلت تعرف ان الحاجات دي مش بتتنفذ. انا 24 سنه مرتبي $100 في الشهر. هنتكلم بالدولار. $100 في الشهر. شوف الدولار عامل كام وال$100 عاملين كام. انا ما بيطبقش عليا الحد الادنى للاجور. ومش انا بس،
كتير زيي، ملايين زيي من الموظفين، لانك حاطط بند كده. وزير الماليه الله يمسيه بالخير بقى معيط، كان حاطط بند كده لظروف اللي تواكب ظروف المنشاه، يعني المنشاه اللي ظروفها كويسه تدفع، اللي ظروفها مش كويسه ما تدفعش. وطبعا كل المنشات ما بتدفعش. والحاجه اللي هي اللي على لسانهم دايما، منين هنجيب لكم منين؟ مفيش. والاخ اللي بيقول مفيش ده راكب عربيه ب5 مليون جنيه، نايم له بالميت على 60 70 مليون جنيه، بس يجي لحد عندنا المواطن الغلبان اللي قد كده يقول لك مفيش. هنعمل ايه؟ اسعار بتغلى، اسعار بتعلى، انما عندنا احنا تيجي لحد عندنا احنا وتقف، وتطلع الاعلاميين طول الليل يكلمونا احنا اصبروا، مصر هتبقى قد الدنيا، مصر هتبقى جميله، تحيا مصر، تحيا مصر. وفي نفس الوقت انا مش شايف حاجه على الارض. تحيا مصر، فعلا تحيا مصر، مصر كبيره وقد الدنيا، بس انا تعبت، انا تعبت يا مصر. مصر انا والله تعبان، والله تعبان. وعلى فكره انا مش عادتي ان انا اطلع اغلط في حد، ما بغلطش. هو انا لما اطلع اقول ان انا تعبان هو كده يبقى انا بعرض؟ لا والله، انا بوصف لكم ظروفي وظروف اللي زيي اللي انا بشوفهم. ما هو في ناس زيي، ما هو اللي زيي بيتعرف على اللي زيي. انت فاهم يعني؟ اللي زيي بيتعرف على اللي زيي التعبانين. احنا يا ريس لو سيادتك فعلا متابع، لو عملت حزمه قرارات اقتصاديه فعلا، كلم الناس اللي مشغليننا يدونا احنا عايزين. ماشي 100 جنيه 200 جنيه 300 جنيه زياده، يا ريت، اتمنى. اشوفكم الحلقه الجايه، وانا زي ما قلت لكم هي فضفضه، واحد بيطلع اللي جواه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.